أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين. الحمد لله الذي لا يبلغ منحته القائلون لمحمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعتذر منكم أساتذة الكرام ومشايخ الأعزاء لأن كتبت هذه المقالة في اللغة العربية، وعملني مسؤول المدرسة ومدير المدرسة أن أقرأ في خدمتكم في اللغة العربية. أشكركم على هذه الحضور المباركة في هذا التجمع الإمام المنتظر، وأشكركم على هذا المحبة وهذا اللطف. كتبت هذه المقالة من بعض الكتب، وهذا صعب جدا وأنتم تعرفون هكذا. هناك أقسم حياة طيبة سماحة الشيخ الطائفة في قسمين: في تدريسه وفي تعليفه. سماحة الشيخ الطائفة كان مرجعا وفقيها وعالما ربانيا في زمنه، وهو وجه لشيعة العالم في هذا العالم. سماحة الشيخ الطائفة نبر الله مرقده الشريف ولد في مدينة طوس في آخر ماه رمضان المبارك. سماحة الشيخ الطوسي درس دراسة ابتدائية وتمهيدية في مدينة طوس، وقرأت من كتب واحد قالوا سماحة الشيخ وصل إلى 25 سنة وترك مدينة طوس وذهب إلى حوزة العلمية العظمى البغدادية القازمية في خدمة شيخنا العظم وشيخنا العظيم الشيخ مفيد نبر الله مرقده. وحضر في خدمة سماحة الشيخ الطوسي لدراسة العليا والسطوح. ويذكر في بعض الكتب أن سماحة الشيخ درس عند سماحة الشيخ الطوسي سماحة الشيخ المفيد حدودا وتقريبا 5 سنين متوالية، وبعد هذا 5 سنين سماحة الشيخ المفيد انتقل إلى رحمة الله. وبعد انتقال سماحة الشيخ المفيد حضر في خدمة السيد مرتضى علم الهدى نبر الله مرقده، وأخذ منه بعض الدروس منهم علم الكلام وعلم التفسير وعلم اللغة وعلم العلوم الأدبية والفقه وأصول الفقه وغير ذلك. ودرس عند سماحة السيد المرتضى علم الهدى 35 سنة متوالية. وفي هذه المورد صار الاختلاف بين الحوزة العلمية البغداد والمخالفين في ذاك الزمن، لأن قبل هذا الزمان الناس لا يشهدون شهادة أمير المؤمنين في آذانهم، ولكن سماحة الشيخ الطوسي أراد أن يشهدوا شهادة أمير المؤمنين في آذانهم. وقاموا المخالفين في هذا الاختلاف الذين يريدون حتى لا يشهدون في آذانهم شهادة أمير المؤمنين، وصار بينهم الاختلاف إلى هذا المورد. جرحوا بعض الطلبة من حوزة العلمية البغداد وحرقوا مكتبة سماحة الشيخ الطوسي وبيته. وبعد هذا سماحة الشيخ الطوسي هاجر من بغداد إلى مدينة النجف الأشرف، إلى مدينة أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام، وأسس حوزة العلمية الكبرى والعظمى. وما هي حوزة العلمية النجف؟ سمعت من سماحة آية الله العظمى المرجدين الخبير الشيخ إسحاق الفياض رحمه الله كان يقول إن حوزة النجف الأشرف هي الحوزات في العالم. إن حوزة العلمية النجف الأشرف هي الحوزات في العالم.
هذا من كلام سماحة الشيخ إسحاق الفياض حفظه الله. أسس هذه الحوزة وقام يدرس تدريسا ابتدائيا وسطوريا وبعد الخارج لطلبة الكرام والعلماء العظام في ذاك الزمن. المختصر، سماحة الشيخ الطوسي درس من بعض الأساتذة وأسماءهم موجودة في بعض الكتب، عددهم 37 نفرا، وبعضهم في مدينة طوس وبعضهم من مدينة بغداد، وبعضهم آخرين الذين يدرسون سماحة الشيخ الطوسي هم الذين مقيمين في هوى العلمية النجف الأشرف. ولكن التلامذة سماحة الشيخ الطوسي الذين حضروا في خدمة سماحة الشيخ الطوسي وأخذوا بعض العلوم الأدبية والعلوم الفقه عددهم 300 نفرا، ولكن كتبت حتى أقرأ في خدمتكم منهم 37 نفرا منهم المشهورين بعد انتقال سماحة الشيخ الطوسي. أولا أريد أن أقول خدمتكم 5 نفر من أساتذة سماحة الشيخ الطوسي الذين يدرسون بعض العلوم وسماحة الشيخ درس عندهم أكثر السنين. عددهم 5. الأول منه أبو عبد الله محمد بن عبد الواحد أبو أحمد البغار، وهو مشهور بابن الحاشر أو ابن الخلدون. والثاني أحمد بن محمد بن موسى، وهو مشهور بابن أباصلة الأهوازي. والثالث أبو عبد الله محمد بن نعمان، وهو مشهور باسم الشيخ المفيد. والرابع أبو عبد الله حسين بن عبد الرحمن الخزائري. والخامس وهو أبو الحسين علي بن أحمد بن محمد أبي جنيد. والآخر منهم الذي يدرس أكثر سنين لسماحة الشيخ وهو مثل أبيه سماحة السيد مرتضى الله الهدى، لأن سماحة الشيخ درس في خدمته 35 سنة. الآن أريد أذكر في خدمتكم أسماء تلامذة من سماحة الشيخ الطوسي، يعني كتبت في خدمتكم عددهم 37، ولكن أذكر بعض الأسماء منهم. الأول منهم العلامة الهلي. نحن سمينا هذا الاسم من الصغر إلى حد الآن، سمينا من بعض الخطباء وبعض العلماء وبعض المشايخ في باكستان وفي إيران وفي المناطق الأخرى. العلامة الهلي. وما علامة الهلي؟ العلامة الهلي هذا من تلامذة سماحة الشيخ الطوسي. وعندي أسماء من تلامذة سماحة الشيخ الطوسي: آدم بن جونس بن مهاجر النسيفي، أبو طالب إسحاق بن محمد بن حسن بن حسين، أبو إبراهيم إسماعيل بن محمد بن حسن بن حسين، أبو صلاح إسماعيل بن محمد بن حسن بن حسين، شمس الإسلام حسن بن حسين بن بابوي كمي، موفق الدين حسين بن فتح باعز الجرجاني، أبو سمسام أبو الفصاح، ذوالفقار بن محمد بن معبد الحسيني، زين بن داعي الحسيني، سعد الدين بن سراج، أبو الحسن بن سليمان بن حسن بن سليمان، سعد بن ربيع بن أبي الغانم، موفق الدين أبو القاسم وعبيد الله حسن بن حسين بن بابوي. ولكن عندي أسماء كثيرة، ولكن ما عندي فرصة حتى أقرأ في خدمتكم. وفي آخر عمره أنا موجود في حوزة العلمية النجف الأشرف، وعنده 300 نفرا من تلامذته الذين بعد ارتحال مشهورين في العلم والتقوى. انتقل إلى رحمة الله سماحة الشيخ الطوسي ليلة يوم الاثنين 22 محرم الحرام 460 قمريا، وكان عمره 85 سنة. والسلام عليه يوم ولد
वयौम यमूत वयौम युबअसु हय्या लिजमीइल मरहुमीना वल मरहुमात लिअमवातिना व अमवातिकुम वश्शुहदाए वस्सुलहाए वल उलमाए वल मशाइख खुसूसन मुअस्सिस हाज़िहिल मदरसा समाअत सय्यद हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अल्लामा सफ़द हुसैन नजफ़ी अल्लाहु मक़ामह व समाअत शेख अत्ताइफ़ा रहमल्लाहु मन यक़रा सूरतुल फ़ातिहा मुअत्तरतन व मस्बूक़तन बि अफ़ज़ल ज़िक्र अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। फातिमा